انزين، إذا راح نبدأ الحين في chapter 2. أوكي تمام، راح نبدأ الحين في chapter 2 الذي يتحدث عن sources of international law أو مصادر القانون الدولي. أدري فيها شاشة دقيقة. بس ما عليه. انزين، إذن بداية هاي مهمة المقدمة. ليش؟ لأن فيها معلومة جدا مهمة ترد في الصح والخطأ، وترد أيضا في multiple choice، وهي إن في القانون الدولي ما في lawmakers، ما في law making body في القانون الدولي، على خلاف domestic law وهو القانون الوطني أو القوانين الوطنية اللي من أهم primary sources of their laws موجودة أو تم إنشائها من البرلمان. إنزين، من البارلمنت. فإذا القانون الدولي على خلاف القانون الوطني لا يوجد فيه منظمة معينة أو أشخاص معينين ينشؤونه، ما في law making body. إنزين، إذن في عندنا customs اللي هم عبارة عن norms and usages اللي بطواعي الدول تقوم بمباشرتها and agree they carry the force of law and their relations with one another. وعندنا judgments مال محكمة العدل الدولية، وعندنا teachings مال أو يعني مال الفقهاء. إنزين، وعندنا طبعا أكيد agreements أو الاتفاقيات اللي تدخل فيها هذه الدول. وهذه فقط نبذة عن هذه المصادر للقانون الدولي. ماذا يبين عندكم من الشاشة قاعدة شوية it's going crazy لو بس عندي يبين ما يبين. اوكي مرة يمكن بس هاي عندي. انزين، إذن مثل هاي المثال إن مجلس النواب عندنا law making body يسوي للقانون الوطنية مثل قانون الشركات التجارية. أما القانون الدولي اللي على جميع الدول اللي طبق أو على أغلب الدول ما في له law making body. إذن ماذا تعني sources of international law؟ شنو يعني مصادر القانون الدولي؟ A source is a basis for determining the origin and legality of the system. إذن شلون نعرف إذا هذا القانون من وين أتى هذا القانون، وشلون نعرف إنه هو قانوني ولازم يطبق علينا؟ إذا أتى من السلطة التشريعية لمملكة البحرين. ما يصير لنا واحد اسمه أحمد يطلع قانون ويقول هو القانون التجاري الجديد، لا، لازم يأتي من السلطة التشريعية لمملكة البحرين. فإذا عشان القانون يعتبر قانون، يعتبر legal، يعتبر له legality، ندور السورس، ندور من وين المصدر اللي أتى منه هذا القانون. فإذا to have a source is to have a basis for determining the origin and legality of a system. The phrase source of law تعني شيء specific, محدد and technical وعملي. It generally means the authority by which legal rules derive their force. فبشكل عام تعني القوة التي تأخذ منها القواعد القانونية قوتها، تمام؟ أو المكان الذي تأخذ منه القواعد القانونية قوته. فقوانيننا الوطنية ما بتكون لها قوة قانونية لو ما كانت صادرة من السلطة التشريعية، صح؟ على عكس لو كان صادر من شخص عادي طبيعي فإنها ما بتعتبر قوانين ما بيكون لها قوة قانونية. The source or authority by which legal rules derive their force. فعندنا أنواع زي من sources. عندنا الفورمال، وعندنا الماتيريال، وعندنا الفانكشنال source. فإذا أول نوع وهو الفورمال source يتحدث عن شنو؟ the technical sense، من ناحية عملية، من وين القانون يأخذ قوته اللي تحكينا عليه من شوي، وهو هذه النوع من السورسز الفورمال سورسز اللي بنتحكي عليها في طول هاي الشابتر. فإذا هو الذي يتحدث عن sources of international law اللي الحين بنتحكي عليها. مصادر القانون الدولي تعتبر formal sources. في عندنا نوع ثاني من المصادر وهو الماتيريال sources، وهاي الماتيريال sources عبارة عن التطور التطور الهيستوريكال evolution، التطور التاريخي لقانون معين. مثل شنو؟ مثل عندنا الإتجار بالبشر، قبل كان عادي، بعدين صار أوكي يعني إذا تقدر إذا ما تقدر أعتق رقبة مثلا. الحين صار هو مجرم وغير أخلاقي وغير إنساني ولا يمكن القيام به. ليش؟
لأن التطور التاريخي لهذا القانون الخاص بالإتجار بالبشر يتطور بتطور الأخلاق وتطور المنطق، بالموراليتي الأخلاق والريزن بالمنطق. فإذا منطقنا الإنساني البشري يقول لنا إنه مو طبيعي إن نروح نتاجر في بعضنا البعض، مو طبيعي إن نحط الكرامة الإنسانية. فإذا شنو مني الماتيريال source of the law يعتمد على شنو؟ على historical evolution of a particular law. إذا عندنا يقول لنا شنو؟ إن الفورمال والماتيريال sources of law شنهم في كفة، والfunctional source of law في كفة بروحها. فالfunctional source of law يتحكي عن شيء فعلي، مثل شنو؟ مثل إن المكان اللي ناخذ من القانون، ومعناته المكان يعني المكان الحقيقي الفعلي، يعني أن من وين أروح أخذ القانون مثلا الشركات التجارية؟ من مثلا مجلس النواب أو من هيئة الإفتاء والرأي القانوني. فإذا هذا المكان الحقيقي من المكتبة القانونية في الجامعة، من الجورنالز، هاي المكان الفعلي الحقيقي اللي نأخذ من القانون هو يعتبر functional source of international law. فإذا صورة لتوضيح هذا الأمر هو الفورمال source of international law هو المكان الذي يأخذ منه القانون قوته، أو الشيء أو القوة التي يأخذ منها القانون قوته. قوة القوانين الوطنية تأتي من السلطة التشريعية. الماتيريال هو التطور التاريخي لهذا القانون، قبل كان كذي قبل الحين كذي. الفانكشنال source of law هو المكان اللي نحصل فيه قوانين في اللايبراري والمكاتب. إذا في أي سؤال على هذه النقطة؟ إنزين. إذا نشاهد لحظة. أوكي ما في سؤال. إنزين. إذا does Article 38(1) contain all the sources of international law؟ شنو Article 38(1)؟ هذا. إنزين. هذا هو Article 38(1) of the ICJ statute من قانون محكمة العدل الدولية. يتحدث لنا عن الأشياء التي تطبقها المحكمة في المنازعات الدولية أو المنازعات التي تعرض عليها. فتحدث عن International Conventions وهي الاتفاقيات الدولية whether general or particular establishing rules expressly recognized by contesting states، فإذا التي يوافق عليها هذه الدول التي تنضم إليها. وتحدث عن الانترناشونال كاستم وهو الأعراف، وتحدث عن the general principles of law وهي المبادئ القانونية أو المبادئ العامة في القانون الدولي. وتحدث عن teachings of the publicist and the most highly qualified publicists. وتحدث عن judicial decisions ككونها أشياء تطبقها إذا وقع أمامها نزاع. إنزين. فقالت أيضاً إن judicial decisions وال teachings of publicists يكون شنو subsidiary، فيكون لما ما نحصل هاي الأشياء نطبقها. إنزين. وكل هذا يجب أن لا يخالف قوة الكورت أو المحكمة في أن تحكم بإكس إيكوال إت بونو، وهو أحد المبادئ التي يتفق عليها الأطراف في أن شنو؟ إن ما تعتمد أي مصدر من هذه المصادر، وأن تعتمد بالشيء الذي يقدمونه الأطراف. إذن نروح إلى مني. Does Article 38(1) contain all of the sources of international law؟ هل يعني إن هذا الارتيكل إنه ما في source للقانون الدولي أو مصدر القانون الدولي غير موجود في هذا الارتيكل؟ أو هل يعني إن هذا الارتيكل غير كامل وعادي نحط عليه مذكورين على سبيل المثال أم لا؟ فإذا basically هل هو مذكور على سبيل المثال أم هل هو مذكور على سبيل الحصر؟ Is it exhaustive؟ يعني ما نقدر نضيف عليها أي شيء آخر فهي مذكورة على سبيل الحصر، أو is it incomplete ومذكورة على سبيل المثال ونقدر نضيف عليها أشياء. It does not matter which interpretation one accepts. Any additions to the sources mentioned in the article must be proved as constituting a source. سواء أنت تؤمن بأنها هي exhaustive أو سواء أنت تؤمن بأنها هي incomplete، فإنه هذا غير مهم. المهم هو إن أنت لما تؤمن إن في مصدر آخر للقانون الدولي غير المنصوص عليه مني، لازم تثبت إنه هو فعلاً مصدر. فهذا معنى exhaustive وهذا معنى incomplete. exhaustive يعني خلاص مكملة ما نقدر نضيف عليها شيء، وincomplete لاحظوا إن مني في فراغ ونقدر نضيف عليها وهي مذكورة على سبيل المثال فقط.
إنزين نروح للتريتيز، وهو أول سورس. طبعا أحب أنوه إن هاي الشابتر طبعا كله مهم، وكل الموجود في السلايدات مهم، ولكن هاي أهم الأهم. again أقول هاي نقطة عشان لا أحد يفكر أنا بس هاي الأشياء اللي بترد في الامتحان. إنزين the treaties, the first source referred to in Article 38(1) of the ICJ statute is conventions. Conventions هو اسم ثاني للtreaties، سواء كانت general or particular, establishing rules expressly recognized by the contesting states. زين موجود فيها قواعد قانونية موافق عليها بصراحة من قبل الدول التي منضمة إلى هذه الاتفاقية. Conventions are more commonly referred to as treaties، فيسمون أيضاً بالtreaties، لكن ما نقدر إن المفروض هني في صورة مرة راحت، بس ما نقدر إن نخلط بين معنيين للconventions. فالconvention المفروض ممكن يكون إنه يكون ممكن يكون اتفاقية، convention يعني treaty، ممكن يكون convention يعني إيش يسمونه ملتقى للناس، يعني مثل ما نقول convention للتحدث عن القانون الدولي، فكنا مسوين ندوة أو هذا من هذه الأمور يعني، فيعتبر يسمونه convention. في عندنا نوع ثاني للconventions وهو الtreaties اللي هاي اللي تحكي عنه مني. إنزين فما هو تعريف التريتي؟ The treaty is an international agreement concluded between states in written form and governed by international law, whether embodied in a single instrument or in two or more related instruments and whatever its particular designation. فإذا الانترناشونال agreement أو الاتفاقية الدولية هي عبارة عن treaty concluded between states بين الدول in written form، فهذا شرط أن تكون مكتوبة and governed by international law، ماذا يحكمها القانون الدولي، whether embodied in a single instrument or in two or more. سواء كانت في ملف واحد أو عدة ملفات في ورقة واحدة عدة أوراق، مهما كان related instruments and whatever its particular designation، ومهما كان هدفها فهي تعتبر treaty. Treaties are also called، وهي يحبون الدكاترة الصح والخطأ، treaties are also called شنو protocols, pacts, general acts, accords, statutes, declarations, charters, covenants. ممكن يقول لكم بعد كتبوهم. Treaties are the most certain, most popular, and important source of international law. فصح وخطأ. The treaties are the most popular source of international law. أكثر مصدر قانوني منتشر، صح. هو أهم مصدر قانوني، صح. هو أكثر مصدر قانوني certain أو متفق عليه أو ما نقدر يعني ننقضه أو نقول إنه غير موجود، أهم صح. But they are created by the deliberate acts of two or more states known as the signatories or state parties. فإذا نسميهم فهاي الاتفاقيات يتم إنشائها من خلال شنو deliberate acts، فعل عمدي، فعلا طواعية، عمد، عناد، هم راحوا وافقوا على هذه الاتفاقية عشان يتم تطبيقهم عليها. So a treaty contains certain obligations that a state undertakes to perform in return for certain rights. فالاتفاقية يكون محتوية على rights ومحتوية على obligations، والobligations تسويها عشان تحصل على rights. هل يوجد أي سؤال على هذه النقطة؟ مين؟ يقطع الصوت؟ واضح؟ لا واضح. لا واضح. زين تمام، واضح تمام ممتاز. أوكي، ما أدري إذا كان يقطع من شوي أو فاطمة يعني من النت معلش ما أدري بصراحة، بس سوري فاطمة إذا طافت شيء كلميني بشرحه. أوكي، ما أعرف إذا كان يقطع للجميع بس فاطمة. تمام. فإذا lawmaking treaties and contractual treaties، ففي عندنا أنواع للتريتيز أو للمعاهدات. إنزين في عندنا lawmaking treaty أو المعاهدة التي تنشئ قانون، وفي سؤال كان في الجروب هل lawmaking وهو مثل law creating؟ نعم. فهاي بعد لاحظوها سؤال ممتاز، يعني يمكن في الامتحان ما يقول لكم law making، ممكن يقول law creating، فممكن نعم هذا صحيح إنه ممكن إنه ما يقول الدكتور law making و law creating، فيهم مثل المعنى أي التريتيز أو المعاهدات التي تنشئ القانون. and contractual treaties يعني الاتفاقيات أو المعاهدات التعاقدية أو العقدية، وحين نشوف الفرق بينهم. زين
Article 38(1)(a) talks about conventions, whether general or particular. This phrase thus raises the question of whether all treaties are equal as far as their ability to constitute a source of international law is concerned. فإذا الارتيكل فرق بين أو قال إن في نوعين general و particular. فهذا يطرح لنا السؤال: هل جميع الاتفاقيات تكون مثل المستوى؟ جميعها تطبق بنفس الطريقة؟ جميعها مثل الأهمية؟ جميعها تعتبر يعني قانون دولي بنفس المستوى أم لا؟ وهل جميعها تكون مصادر للقانون الدولي أم لا؟ The distinction is usually made between law-making treaties and contract treaties when determining the ability of treaties to constitute a source of international law. ففيها تفرقة بين law-making treaty والcontract treaties لما نبي نفرق ونشوف شنو الاتفاقية اللي تسوي قانون دولي أو تكون مصدر للقانون الدولي، وشنو الاتفاقية التي لا تكون مصدر للقانون الدولي. فشنو هي هاي treaties؟ A law-making treaty can be defined as an agreement through which several states declare their understanding of the law on a particular subject. إنزين؟ فال-law-making treaty هي عبارة عن اتفاقية فيها الدول التي توافق عليها يبينون فهمهم لناحية من النواحي من القانون. إنزين؟ فهذه التريتي يستخدمونها to lay down new rules، فيحطون قواعد قانونية جديدة يطبقونها في future conduct في المستقبل، أو في terminating أو إنهاء تطبيق أحد الrules اللي موجودة حالياً. فعندنا two functions: يا أما يحطون new rules عشان يطبقونهم for future conduct، فإذا new rules they establish new rules they lay down new rules. يعني مثلاً إن دولة كانت ديكتاتورية وصارت ديمقراطية تروح تدخل اتفاقية وتنشئ لها هاي الاتفاقية تنشئ عليها التزامات. هذه الالتزامات إما أنها تكون تنشئ لها قوانين جديدة تطبقها في المستقبل، مثل أهمية مثلا حقوق المرأة، كل هذه الأمور، أو حقوق الإنسان حتى، وعدم الإتجار بالبشر، عدم استخدام العنف، مثلا المتهم بريء حتى تثبت إدانته، كل هذه الأمور فإنها تدخل اتفاقية وتطبقها في قوانينها وتكون قوانين جديدة بالنسبة لها تطبقها في المستقبل. أو إنها ماذا؟ أو إنها هذه الاتفاقية تنهي تطبيقها لقوانين وهي موجودة، في أما تسوي قوانين جديدة أو إنها شنو تنهي قوانين سابقة، مثلا إن عادي تعذيب المتهم مثلا في التحقيق، فممكن إن هذه الدولة بعد ما تصير ديمقراطية شنو يصير؟ إن تنهي هذا تطبيق لهذا القانون وتطبق قوانين جديدة من خلال law-making treaties. أما بالنسبة للcontract treaties, there are agreements concluded by a few states, usually two states, relating to common and shared interests between those states. فالcontract treaties هم عبارة عن اتفاقيات تعاقدية تشابه العقد. ليش قلنا تشابه العقد؟ لأنها تتحكى عن common and shared interests، ما تسوي قانون، بل فقط مصالح يعني مصالح مشتركة بينهم. إنزين؟ ومعظم الوقت يكونون they're usually between two states. صح وخطأ. Contract treaties are usually between many states. خطأ. ليش؟ لأن they're usually between two states. إنزين؟ ما يعني إنه ما يصير إنه يكون أكثر. ممكن كل دول الخليج تسوي contract treaty وتتحدث مثلا عن إن معاملاتهم التجارية مع بعضهم البعض، أو إن الجمارك يكون سعرها أرخص إذا كانت جاي من أحد دول الخليج، وكل هذه الأمور مصالحهم المشتركة. زين؟ وإن الشخص يقدر يسافر للدولة الثانية فقط ببطاقة الهوية وليس بالجواز مثلا في هذه الأمور. فهذه الأمور هي contract treaties. زين؟ ما تسوي لنا قانون جديد، إنما تتحدث وتناقش المصالح المشتركة بين الدول، ومعظم الوقت تكون بين two states، ولكن هذا لا يعني إنها لا يمكن أن تكون بين أكثر من two states. هاي مهم منها نقطة. زين؟ It is commonly believed that only treaties that are ratified by a great number of states can create general international law. فإحنا ندري إن general international law لازم أغلب الدول توافق عليه. فإذا يقول لنا شنو؟ يقول لنا إن التريتيز اللي موافق عليها من قبل العديد من الدول فهي التي تسوي general international law. أما الاتفاقيات التي غير موافق عليها من عدد من الدول فهي ما تسوي international law. شنو تسوي؟ تسوي particular international law أو قانون دولي محدد فقط اللي درسناه من شوي. هذه law-making treaty وهذه contract treaty. law-making treaty تسوي laws، والcontract treaties فقط مجرد نفس التعاقد. تمام. إنزين. كم في واحدة مني؟ إنزين.
Who is bound by the terms of a treaty? Only parties to a treaty are bound by it. فمن يطبق عليه أحكام الاتفاقية أو المعاهدة؟ الparties أو الأطراف لهذه المعاهدة. So unlike customs, treaties only bind the parties and binds them only according to the enforcement provisions contained in the treaty itself. فإذا على خلاف الcustoms على خلاف الأعراف فإن ماذا؟ القانون الدولي أو عفوا المعاهدات تلزم فقط من؟ تلزم فقط أطرافها، وبعد مو بس كذي تلزمهم بالطريقة للإلزام المحددة في الاتفاقية مثل إذا خالفت أحد الدول هذه الاتفاقية يوقع عليها مثلا sanctions أو نقدر إن نروح نحاسبها في كذي أو نطلعها من هذه المنظمة مثلا. فهذه الطريقة للإلزام هي اللي موجودة في المعاهدة، هي اللي يتم تطبيقها، ما نطبق عليها قواعد إلزام من معاهدة ثانية، وفقط الأطراف التريتيز هم اللي يطبق عليهم هذه التريتيز. إنزين. In North Sea continental shelf, the court accepted that treaty provisions can become rules of customary international law that will be binding on non-parties to the treaty. فإذا هل هذه الحالة أنه يطبق فقط على parties to the treaty دائما ما عليها ولا exception؟ وهو عليه exception ولكن من الناحية العملية لا يعتبر فعلا exception. ليش؟ لأنه هو يقول لنا أن في بعض الحالات أحكام التريتي مثلها ممكن أن تتحول إلى أعراف، والأعراف تطبق حتى على الدول التي ليست طرف في هذا التريتي. مثل إذا مثلا لو دول الخليج كلها مثلا بس دولتين ما دخلوا في اتفاقية وكلهم قاموا يعملون بهذه الاتفاقية لدرجة حتى الدول الثانية اعتبرتها عرف وقامت تعمل بها. فهنا التريتي حولت أحكام التريتي إلى شنو؟ إلى أعراف. هاي الأعراف تطبق أيضا حتى على اللي مو أعضاء في هاي التريتي. إنزين. The only condition to be met عشان يصيرون أحكام التريتي Customary International Law يطبقون حتى على non-parties that the treaty must be fundamentally norm-creating in character, such as could be regarded as forming the basis of a general rule of law. فهي لازم هاي التريتي مو أي تريتي تطبق على يصير عرف تطبق حتى على عدم الأطراف، فقط التريتي التي تعتبر norm-creating كأنها تؤسس لنا قانون جديد. إنزين. هاي أيضا جدا مهم the registration of treaties. مهم ليش؟ للمقالي والصح والخطأ أذكر كان موجود في عديد من الامتحانات يعني. prior to the establishment of the United Nations, treaties were not readily accessible. قبل ما يسوون UN فكان التريتيز ما نقدر نصل لها. من اللي يشوف التريتيز ويجمعها ويصنفها وكل هذه الأمور؟ الأشخاص المهتمين بهذا الموضوع. لكن بعد ما صار UN بعد ما صاروا United Nations فإن شنو صار؟ صار إن الممبر ستيتس مالهم يعني إذا أعضاء الدول في اليونايتد نيشنز وهم أغلب الدول في العالم بشكل عملي يعني لازم يقومون بتسجيل هذه الاتفاقيات اللي يسوونها بينهم وبين بعضهم مع اليو سكرتاري جنرال مع الأمين العام لليو ان. فإذا صار هل الريجستريشن اوف تريتيز لازم؟ نعم. لمن؟ للممبر ستيتس اوف ذا يو ان ولازم يسلمونها لليو ان سكرتاري جنرال. زين. في عندنا نوعين من التريتيز أيضا. Most treaties are multilateral يعني شنو؟ يعني متعددين الأطراف. فإذا between two or more than two nations فأكثر من دولتين. و some are bilateral فيعني هاي المتفاقيات التي تكون بين دولتين. إنزين. نروح إلى الcustoms وهو Customary International Law refers to international customs as evidence of general practice accepted as law. فالcustoms أو الأعراف هي عبارة عن general practice أو التطبيقات التي تكون مقبولة ككونها قانون. إنزين. فتطبيقات عامة قبلت كأنها قانون فإذا تطبقها الدول وتصير أعراف. إنزين. For a thing to become custom in international law, it requires a degree of فمن هاي مهم جدا عشان الشيء يصير عرف في القانون الدولي لازم يكون عندنا موجود consistency. زين. لازم عندنا يكون duration, prevalence and expectation. consistency يعني إنه يتم تطبيقه بنفس الطريقة دائما، ما نروح يوم نسوي كذي يوم نسوي كذي يوم نسوي كذي. duration يكون في مدة، ما قال مدة طويلة هاي مهم،
قال مدة، يعني أهم شيء إنه مدة معقولة reasonable لأنه يصير custom. Prevalence يعني لو مهما صار في العالم يتم هذا العرف يتم تطبيقه. And expectation يعني مو بس هو كذلك بل إن الدول الثانية تتوقع منا إننا نطبقه وإحنا نتوقع من نفسنا إننا نطبقه. إنزين وكذلك نعتبره قانون، فإذا they must always be observed لازم دائما نطبق هذه الأعراف، وإذا لم نطبقهم فهني يكون علينا عقوبات و sanctions. إنزين فإذا الhabits مو شرط لأن في موجود عادة يعني إنها عرف. عشان تصير العادة عرف لازم شنو؟ في legal obligation، لازم يكون في إلزام قانوني. In Customary International Law, so there is no universally accepted definition of Customary International Law. It is an act done or admitted to be done by states in circumstances in which such an act or omission is regarded as having legal effects on all states that recognize it. فإذا هذا هو تعريف الكاستم أو الcustomary law أو القانون العرفي أو الأعراف الدولية عفواً. إنزين فمني في هذه الحالة الانترناشونال كاستم العرف الدولي هو الأكت الفعل or an omission or omitted to be done أو الامتناع عن الفعل الذي تقوم به الدول في بعض الحالات التي تكون فيها هذا الفعل أو هذا الامتناع عن الفعل regarded as having legal effects، فيعتقدون ويؤمنون أن له legal effects on all states that recognize it. إنزين an act or omission is not a custom متى إذا ما يعتقدون إن ما في feeling إن they are bound by law to follow it. فinternational customs can arise through acts or omission مثل ما قلنا. A custom is different than a usage. It involves legal obligation. فشنو الفرق؟ What is the difference between a custom and a usage or a custom and a habit between العرف والعادة? It involves legal obligation. إنزين the criteria عناصر الكاستم لازم يكون عندنا state practice ولازم يكون عندنا opinion juries، وهو هاي state practice هي الأفعال والopinion juries هو الاعتقاد بأن هذه الأفعال هي تكون علينا التزام قانوني بفعلها أو عدم فعلها. فإذا نروح للgeneral practice. إنزين for there to be a custom of international law, it is necessary that a usage is generally practiced by states. Also, that practice must be accepted by those and other states as creating legal obligation. فعشان يصير عندنا general practice لازم يكون فعلا هذه العادة تطبق من قبل الدول بشكل عام، ولازم هذا التطبيق يكون نام عن إحساسها بأن هذه العادة ملزمة لها قانونيا. Opinion juries في necessitas to determine how states feel about a practice. فهذا يحدد لنا شعور الدولة بخصوص هذه العادة. هل تشعر بأنها عليها التزام قانوني لتطبيقها؟ إذا شنو؟ إذا هي عرف. ما تشعرون عليها التزام قانوني بتطبيقها؟ إذا هو ماذا؟ هو ليس عرف وهو عادة فقط ولا تعتبر قانون. إنزين فالopinion juries هو الاعتقاد، هو الفيلينج، هو الإحساس للدول، وهو طبعا صعب أن نحدده لأن إحنا صعب نحدد إحساس شخص، فشلون نحدد إحساس دولة مكونة من ملايين الأشخاص وملايين الأوفيشالز. إنزين طبعا هاي الأشياء جدا مهمة الجنرال براكتس والopinion juries وكل هذه الأمور، ولكن لضيقة الوقت فإن يعني في بعض الأشياء أكثر أهمية. إنزين بقولها باختصار عشان لا تنسونها. Determining what constitutes state practice. ما هو شنو اللي يسوي state practice؟ إنزين state practice اللي يسويه هو أفعال الدول أو مجموع أفعال الدول أو مجموع ما تقوله الدول. إنزين فإذا مجموع أفعال الدول، فهذا هو اللي يسوي لنا state practice. A total sum of how states behave in respect of a particular issue or situation. إنزين فإذا نقدر نحدد موقف الدولة من قانون أو عرف معين بأفعالها طبعا. A state practice is any act or statement أو حتى أقوالها by a state from which views about customary law can be inferred، اللي نقدر نحدد فيها رأيها بالنسبة لهذا القانون. It includes physical acts، فإذا الأفعال الجسدية الفعلية، والclaims يعني إن تطلع وتقول claim معين أو تطلع وتصرح تصريحات، declarations
national judgments and omissions، وطبعا الامتناعات التي تقوم بها. For how long؟ هل في مدة معينة عشان state practice لازم يصير عشان يصير state practice؟ يقول لنا إنه ما حددت مدة معينة، فمو شرط إنه يكون very long period of time. It doesn't have to be a long period of time. فصح أم خطأ؟ It has to be a long period of time عشان يتحول الفعل or act or omission to state practice. خطأ، ما يحتاج، يعني مو لازم إنه يكون long period of time. أهم شيء شنو؟ أهم شيء إنه تكون reasonable length of time، إنه يكون مدة معقولة، يعني مو يومين ونقول عرف، حتى لو كان في بعض الأعراف تتكون من 5 سنين، وبعض الأعراف تحتاج 20 25 30 سنة. فإذا لازم يكون reasonable length of time، مو شرط long time. أهم شيء stability والconsistency. أهم شيء إنه كل مرة يطبق فيها بنفس الطريقة، وأهم شيء إنه يكون stable مهما صار في الزمن. وأيضاً what is important that it has been practiced consistently by the generality of states. generality مني تعني إنه بعدد كبير من الدول، ولا تعني أن كلهم، فمو لازم كل الدول تطبق العرف عشان يعتبر عرف، أهم شيء إن عدد كبير منهم. هاي بالنسبة طبعاً للجنرال. إنزين، فإذا the number of states is more important than the frequency or duration. فأهم من كم مرة نسويه أو مدة اللي نسويها فيه. Consistency, a small degree of inconsistency does not prevent the creation of a customary rule. Consistency يعني شنو؟ إن كل مرة نسوي بنفس الطريقة. يعني ذلك إن إذا مو كل مرة، يعني مرة واحدة بالغلط ما سوينا، أو بسبب مثلا ظرف معين ما سوينا بنفس الطريقة، يعني إنه خلاص ما يصير عرف. لا. A small degree of inconsistency does not prevent the creation of a customary rule. فما يمنع من أن تكون هذه عرف، لكن لازم أن يتم تطبيقه من ناحية كبيرة عشان شنو يصير لنا توازن في الكفتين. تمام، ما صار consistent، بس لازم على الأقل إنه يتم تطبيقه بشكل كبير عشان نعتبره state practice. فإذا it must be common, it must be consistent, and it must be concordant. إنزين، the contradiction إذا كان في تناقض أو تعارض بينه وبين نفسه، هذا يخليه ما يصير customary international law. فهذا يعني consistent، إنه في كل مرة تشوفوا وين يصير، هاي المرة سوينا، هاي المرة سوينا، هاي المرة سوينا، هاي المرة سوينا في نفس المكان. إنزين، constant إنه يكون دائم، مثل لما تقول للدكتور I have a constant pain، فهذا البين ما يروح. إنزين، فممكن يكونون act، ممكن يكون omission مثل ما قلنا. الopinion juries ما هو الopinion juries؟ مثل ما قلنا من شوي، هو إحساس الدول feeling about a practice، شنو يحسون خصوص هذا الpractice أو هذا الفعل أو الامتناع عن الفعل. why do they do it or not do it؟ وهو psychological element. إنزين، element psychology يعني إنه من داخل العقل، إنزين، أو من إحساس الدولة، وليس إنه بالنسبة يعني مو بس يقول خلاص لازم تعتبره وتؤمن إنه فعلا هو التزام دولي عليها. فمن وين ناخذ الopinion juries؟ يعني شلون نعرف هو يعني هل الدولة تؤمن بالشيء أم لا تؤمن بالشيء؟ ناخذ هذا الopinion juries سواء كان من الacts، من أفعالها، أو من الامتناع عن أفعالها. ولكن طبعا هاي مو دائما في جميع الحالات إنه يكون فعل أو امتناع عن الفعل يعني opinion juries. فممكن إن الدولة ما تؤمن إن العرف بعدم استخدام القوة ضد دول ثانية هو عرف، ما تؤمن أنه عليها التزام قانوني بالقيام بذلك، لكن تمتنع عن ذلك. ليش؟ لأنه ما عندها فلوس، مو قوية، دولة ضعيفة، ما عندها أسلحة، ما عندها شيء، ما تقدر تستخدم القوة. فهل يعني ذلك أن هي تؤمن بأنه التزام قانوني؟ لا. لكن من أغلب النواحي إن لما دولة تسوي شيء أو لا تسوي شيء، فإنه يكون لأنها تؤمن بأن التزام قانوني أم لا، وهذا نقدر نعرفه من أفعالها وامتناعها عن الفعل. وفي عديد موضوع الopinion juries صراحة كامل مهم، بس لضيق الوقت فإنه ما بتطرق لأهم نقطة فيه، وهو ما هو وهل يعتبر قانون وشلون نحدده. إنزين، إذا بعدين نروح General Assembly Resolutions. هذه النقطة أذكر أن وردت بعد بالعديد من الامتحانات، فلذلك حطيتها كمهمة. General Assembly Resolutions ما تعتبر law making body. فالقواعد أو الresolutions مال General Assembly ما تعتبر law making body، ما تعتبر a law making body، ما تعتبر أنها تسوي قانون. إنزين،
فما تسوي قانون، ما تكون قانون، ما تغير قانون دولي سواء سواء progressively or regressively. لكن شنو؟ لكن هي it does not create the law. ما تؤسس القانون أو تنشئه but merely restate and endorse the law. فشنها تعيد صياغتها داخل قوانينها، أو شنها قاعدة شنو تبينه مرة ثانية. فهي مو قانون، هي ما تلزم الناس قانونيا أحكامها، ولكن هي تبين الأحكام. ف it reflects the laws. إنزين it reflects the laws، فتبينها في أحكامها، وشن هي يعني تعكسها فقط. فهي لا تلزم الدول، ولكنها تعكس هذه القوانين. A regional custom، إنزين هل في regional custom؟ يعني هل في أعراف تطبق فقط على إقليم معين من الدول؟ نعم موجود. شلون نثبت هذه الأعراف؟ هي مهم جدا جدا جدا. The standard of proof، معيار الإثبات في regional custom أعلى من معيار الإثبات في شنو؟ في general custom. فعشان نثبت إن regional custom أو العرف الإقليمي موجود أمام مثلا المحكمة، لازم نثبت إن جميع الدول في هذا الإقليم تؤمن بأنه قانون. أما عشان نثبت general customary rules أو العرف العام، ما لازم نثبت جميع الدول أن تؤمن أنه قانون، أهم شيء أغلب الدول. فلذلك معيار الإثبات the standard of proof is required to prove a regional custom is higher than the standard proof required to prove شنو a general custom. إنزين إذا أيضا عندنا أيضا نقطة مهمة، وهي persistent objector. persistent objector هو عبارة عن state ما تقبل أحد شنو. persistent يعني مستمر، وobjector يعني رافض. فإذا الرافض المستمر. فهذا الرافض المستمر اللي مستحيل يوقف عن رفضه، إن لما يطلع عرف من الأعراف، هذا الرافض يقول من أول بدايته، لازم من أول بدايته، مو عقب ما يطلع ويخلص يقول أنا ما أقبله، لا، من أول ما يبدأ يطلع هذا العرف يقول إن it does not consent to it. فأكيد شنو objecting to it. وهاي exception على شنو؟ exception على إن general rule that not all states have to consent to a particular custom for it to be enforceable against them. إحنا تونا قلنا إن عشان general custom أو أي custom يصير، مو لازم كل الدول تقبله عشان يطبق عليها، لا، أهم شيء أغلب الدول. إنزين؟ فإذا شلون مني ما نطبق على هاي الدولة؟ لأن هي من بداية هذا الكاستم، بداية ما بدأ يطلع، it does not keep silent. ما سكت. It resists and speaks out against it so vehemently and frequently that it will be unreasonable. يتم مثل ما يصير الموضوع يتحكى إنه هو لا يوافق على هذا العرف، فبيكون unreasonable، بيكون غير منطقي إن نلزمه بعرف هو من بداية ما كان يطلع هذا العرف، أو من بداية ما صار عادة، يعتبره شنو؟ يعتبره أصلاً إنه غير عرف ولا يؤمن به، ولا يعتبره شنو؟ ولا يعتبره إنه المفروض يتم تطبيقه عليه. فإذا مني لكن نقطة مهمة إن persistent objector لا يمنع من تحول العادة إلى عرف، بل هو يمنع من أن تطبق عليه. الدول الثانية قابلة فيها، ما عليهم منه، لكن هو لا يتم تطبيقها عليه لأنه من البداية. فconditions عشان يعتبر persistent objector وما فعلا إنه ما نحاسبه بوفق هذا العرف، فلازم من beginning it refuses. إنزين لازم من beginning، من بداية أول ما يطلع it refuses عشان يكون credible، عشان يكون له مصداقية. إنزين فهذا التصوير للpersistent objector، إنه من بدايته ما يكون الشيء usage لين ما يوصل customary rule وهو يدوس عليه. إنزين هو ما يقبله، يرفضه. فمن بداية أول ما بدأ لين ما طلع، فمو عقب ما يطلع يقول لا ما عجبني، لأن هني لا يعتد بذلك. إنزين آخر كم نقطة، باقي 3 دقايق إن شاء الله خلص فيها. هو يعني هاي نقاط عامة. إنزين آخر كم نقطة عندنا ال X equal its bono and equity
وهو أحد المبادئ، وهذا المبدأ معناته شنو؟ يمكن يقول لكم في المقالي أو في الصح والخطأ. هذا المبدأ معناته what is right and good. إنزين؟ So there is a clear distinction between equitable and legal rules, and courts do not require the consent of parties to dispute to apply them. فإذا الإكس إيكو إتبونو يعني شنو؟ يعني إن ICJ أو محكمة العدل الدولية لا تعتد بأي من مصادر القانون الدولي اللي من شوي قلنا لازم نطبقها في النزاعات، وتقوم شنو تسوي؟ to do what is just ما هو عادل and what is fair ما هو عادل، يعني نفس الشيء just and fair، فما هو عادل. فهي لا تعتد به هو عدم الاعتداد بالمصادر القوانين الدولي والفعل بماذا؟ بما هو just and fair. إنزين؟ وفيرست كونديشن عشان يتم الاعتماد الإكس إيكو إتبونو لازم إنه يكون شنو the parties must agree to it. في البداية قلنا شنو؟ إن إذا دول النزاع اللي هي طرف النزاع الذي يعرض على الأي سي جي تقول للأي سي جي إحنا ما نبي تطبقين علينا المصادر الموجودة في الارتيكل. We want you to do what is right and what is just and what is fair. فلازم يتفقون على ذلك في الأي سي جي تقدر تقبل طلبهم ولا تطبق ذلك الأمر. إنزين في عندنا أيضاً بعض البرنسبلز الثانيين reparation وهو التعويض، إنك إذا تغلط على أحد أو إنك إذا دولة تروح مثلاً تهاجم دولة وتدمرها لازم تدفع لها تعويض. res judicata وهو إن binding force between the parties to dispute. فإذا res judicata يعني إن الحكم القانوني الذي يصدر يكون له قوة إلزامية على هذه الدول. الباكتا سانت سيرفاندا وهو هاي أهم المبادئ وهو السبب الذي خليت عشانه إنه شنو إن هاي صفحة مهمة. It's the principle that obligates states to discharge their treaty obligations in good faith. فالباكتا سانت سيرفاندا يعني شنو؟ يعني good faith يعني حسن النية. فحسن النية حتى عندنا في المبادئ المدنية والوطنية موجودة، وهي أن نقوم بالتزاماتنا بحسن النية، ما نسويها بخباثة، ما نسويها عشان الإضرار بالأطراف الثانيين. فإذا ما هو relationship between treaties and customs؟ كل واحد تأثر على الثانية. في عندنا أنواع التريتيز ممكن يكون declaratory or constitutive. أعتذر اللي عندهم كلاسات وبيطلعون، بس إن شاء الله إنه قاعد حاليا يعني يتم التسجيل، فتقدرون تطلعون عليه إذا لازم تطلعون الحين. أنا بعد عندي كلاس فبس أبي أخلص بس آخر نقطة لأن ما بنقدر نرجع لها لأن امتحانكم يوم الأحد، فخلنا نخلص بس آخر نقطة. إذا بتطلعون ما علينا، أنا أتوقع إن في تسجيل بس أنا بخلصها. إنزين the relationship between treaties and customs في عندنا نوعين من التريتي اللي في علاقتها مع الكاستمز أو علاقتها مع الأعراف. ممكن تكون declaratory هاي جدا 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 مهم، ممكن تكون constitutive. فممكن التريتي أو المعاهدة تكون declaratory. يعني شو declaratory؟ يعني إنها تعترف أو تنص على وجود عرف سابق. إنزين فتقول شنو؟ تقول إنه أوكي نعم موجود هذا العرف وأنا بأحكام هذه الاتفاقية بخليه إلزامي أكثر. أو ممكن يكون constitutive العرف غير موجود هي اللي تنشئه من خلال هذه الاتفاقية. فهذا نوعين. فالتريتي is declaratory لما merely recognizes تعترف بوجود هذا العرف. A treaty is constitutive لما it gives birth to this new custom. تمام؟ عقب عندنا شنو؟ إن أيضا التريتي may crystallize a customary rule. يعني شنو crystallize it؟ يعني هي موجود العرف ولكن هي تدعم في المaturation أو النضج هذا العرف، فتدعم نضج هذا العرف. هل في hierarchy of sources؟ يعني شنو hierarchy of sources؟ فهل في source أو مصدر أعلى من الثاني أو أسمى من الثاني أو يتم تطبيقه على الثاني؟ نعم في hierarchy of sources. هم يعني في رأيين. الرأي اللي موجود اللي تعتدون به هو الموجود في key points، فهو يزعم أن لا يوجد hierarchy explicitly، فما حددت بصراحة أنه في hierarchy، ولكن لما ننظر الموضوع يوجد hierarchy. فإذا ماذا؟ هذه hierarchy هي عبارة عن إنه شنو اللي نعطيه priority، شنو اللي نعطيه أسبقية أمام محكمة العدل الدولية. special و general. زين أولاً نطبق السبيشل على الجنرال، فالسبيشل rules override the general rule. فإذا عندنا قاعدة محددة أو قاعدة مميزة هي التي تعلو على القاعدة شنو؟ التي تكون عامة.
later يكون قبل earlier. فالقاعدة الجديدة تعلو وتسمو وتربو على القاعدة شنو السابقة. لأن شنو تغيرها صح؟ والجنرال العام المحدد يربو عليه. ليش؟ لأن شنو يحدده؟ فالمحدد يكون هو الذي يسمو على العام والجديد يسمو على السابق. إنزين بعد شنو؟ When a treaty is adopted before a custom arises and the latter develops into a just cogence rule. في حالة عندنا إن شنو؟ ما تكون الاتفاقيات هي التي تعلو على الأعراف أو إلى آخره من هذه الأمور اللي تونا شرحناها. لا، أحيانا إنه يكون الاتفاقية تنوجد وما موجود العرف، وبعدين حتى لو هي أوجدت العرف، هذا العرف يتحول إلى just cogence. يعني شنو just cogence؟ يعني permittory norm. إنزين؟ فإذا في هذه الحالة لما يتحول هذا العرف إلى permittory norm، فمن اللي يسمو على الثاني؟ أكيد ال permittory norm. فإذا custom هو الذي يسمو على الاتفاقية في هذه الحالة. آخر شيء، are there other sources of international law؟ أيضا جدا جدا مهم. نعم، في other sources of international law. عندنا ال international organizations، المنظمات الدولية، ويعتبرون source international law لأنهم لهم تأثير على تطور هذا القانون في the development of international law. وعندنا نقطة جدا جدا مهمة في soft law، وهو عبارة عن قانون غير إلزامي، non-binding legal instrument. زين؟ voluntarily assumed by states، فدخلوهم الدول بطواعية on the expectation that the soft obligations that those instruments create will mature into hard law. فهاي مهم جدا جدا جدا. هو bundle of non-binding legal instruments، أدوات قانونية غير ملزمة يدشونها الدول بطواعية باعتقادهم إن هذه soft obligations اللي غير ملزمة ممكن تتحول إلى hard law، أي قانون ملزم. فالsoft law can neither generate state practice or opinio juris. الsoft law ما يسوي لنا state practice ولا يسوي لنا opinio juris، ولا أصلا يتم تطبيقه على the law of treaties. ليش؟ لأن أصلا هي ليست قوانين فعلية، لأنها غير إلزامية. The states are not expected to shoulder any responsibility towards obligations contained therein. فالدول لا يتم توقع منها أن تطبق القواعد الموجودة في هذا اللوز بشكل إلزامي يعني. إنزين، بعض international law instruments بعض international law instruments are regarded as soft law. ليش يعتبرونهم soft law؟ لأن في عدد قليل من الدول يعتمدهم، أو لأنهم ليس بذلك الأهمية for the importance of the norms and ideas they promote and the sheer number of states. هني مهم أيضا جدا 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 هذه النقطة. although soft laws القوانين يعني soft they do not create legal obligations. نعم، ما يسوون التزامات قانونية، لكن they exact pressure on them. حتى لو ما سووا التزام قانوني على الدولة، فهم يقومون بعملية الضغط على هذه الدول. عشان شنو؟ عشان إنه يطبقونها. مثل ما قلنا في العلاقات من شوي لما شرحت الإجابة، إنه كان في العلاقات بين الدول وكل هذه الأمور، فيكون في ضغط على ذلك. وهي ميثود ممتازة عشان they pressure للضغط على الدول في إنها تدخل في شيء معين بطواعيتها وما يكون إلزامي قانونيا لها. لأن أحسن من شنو؟ أحسن من نروح نلزمها ونقول هذا واقع الحين على هاي الاتفاقية اللي بتلزمك وما شنو ما شنو، ويمكن أصلا ما توافق عليها، فندخلها بشيء غير إلزامي وممكن بعدين يتحول إلى إلزامي. أحسن إنه ما تدخل في ولا شيء. That's it. Thank you for listening. وهل عندكم أي أسئلة بجاوبها إن شاء الله؟ اكتبوها على الشات مني أو فتحوا المايك وسألوها إذا عندكم أي أسئلة، أو إذا واضح كتبوا واضح. يلا العافية أختي، ما قصرتي. الله يعافيك. في أي أسئلة؟ تمام. وسامحوني على أن طولت هاي 5 دقايق الزيادة، ما عليه، إن شاء الله يكون في تفصيل. تمام، إذا شكرا على حضوركم اليوم، وأتمنى لكم توفيق في الامتحان إن شاء الله. وبكون متواجدة على الجروب أستقبل أي سؤال أو أي استفسار بخصوص المقرر، و يعني تقدرون تسألون أي أسئلة وراح أجاوبها إن شاء الله. بالتوفيق، وأتمنى لكم درجات عالية في الامتحان إن شاء الله. مع السلامة.